لا لا كده انا بخير هانياش، كسعودي لابس عليك. لا بس بنيتي، لا بس كده يا بنيتي، صحتك كده يا بنيتي، لا بس عليك. لا بس الحمد لله. لا ورينا. لا بنيتي لا طمنيتي علي بنيتي، بحد من هنا لبنيتي، الله يرضى عليك بنيتي، تعالي نوريك بنيتي، الله يخليك بنيتي. بنيتي ها انت بنيتي الحاله ديالي، هذه كوزينة. وهذه كوزينه بنتي، نهار كتكون الشتا كتعمر تال حد هنا بالماء، تال هنا تال هنا الارض تترد من تحت الماء، كندير شي زلاط عندها ولا شي حاجه كنبقى داخل الكوزينه، بعد ما راه صافي تنخرج منها ما تبقاش ندخل لها كاع، تبقى تبقى ناول فيها حتى شي حاجه من الفوق، كتحطها مع البيض تدخل بالماء الشتا ديال التوب تي هبط الماء من ستريبي وصافي. الله بنيتي وعلى الحال ما تصورش لك على البال، حق الله العظيم بنيتي شوفي هانتي هانتي هاد الشهر شنو تدخل البرد هاد الحالة، شوفي كي دايرة هانتي، مديرة على العمدة ومديرة الميت فريشية كلها دقدقتها، شوفي شوفي الله بنيتي وعلى الحالة ما ت... الله ربي حبيبي يلطف بينا وصافي راه ان شاء الله. الله بنيتي حق الله العظيم بنيتي مرحومة بزاف الحوايج، الحمد لله ربي كبير. الله بنيتي ما كذبت عليك بنيتي، والله ما كذبت عليك، واكو لا فراش لا حتى شي حاجه، الفراش ما كاينش عندي ما عنديش، كنت نشرق على شي بويجمات وداك الشيء، كان صابو هاد القراطات عافيه ليا ولاو يديا كيضروني، ما بقيتش نقدر نجبيهم مع مرات وداك الشيء، ما بقيتش نقدر نجبيهم ولا حتى شي حاجه، هذا راه بيت ثاني انت بديت درتو وخليتو بقى بحال هكا. كيلعسو فيه البنات؟ اه كيجيو البنات كيجي يحط حركه من غير كتزيد بزاف يدخلو يلعسو فيه بالقيال هنايا. وهذه الثلاجة؟ هذه الثلاجة كعطاوها لي شي ناس خاسرة، هاد الثلاجة عطاوها لي شي ناس بقات هنا محطوطة دايرة فيها المواعن هنا كيجمعو فيها البلاط المواعن ديالهم اللي تيلبسو، هانتي يا شوف بعد هانتي ما عندي لا ماري ولا حتى شي حاجة، زعما كاين باش نجمع الحوايج ديالي والو، ما تقدرش زعما في داك الشي فلوس باش تشري شي حويجات وتفرحي البنيات ديالك، والو الموجود الله الله غالب. اه بنيتي راه زعما حق الله العظيم بنيتي، إلا ما راه كون انت شوف بنادي تيبقى يتأسفو تيبقى يبكي، وانا تنكون جابة راسي ما عرفتش شنو ندير، ولكن غاب الله هذا البيت ديال بني ديال فلاتي نسوي في اللي عندي ها هو فين شوف عادي على الكرطون من الفوق عنده ها الكرطون فاش كيفزق راسي تيقطع في الشتا ديال الكرطون، دابا راه سخون، دابا سخون دابا طايب طايب دابا طايب، ولكن الفوق الشتا كله تيقطر هذا هو الفريش اللي عندي، هذا هو الفريش اللي عندي، هذا فرش قديم هاد الملايات قدام بزاف، هاد الوسيد مازال كيعطيوني غير بعد خطرات على الناس، عشان بحال هكا شي ناس اللي شافو ما عنديش تعطيني حويجات، انا اصلا هنايا براني ما كندي ولا ارض لا حتى شي حاجة، عاطينو معاها من بكري وخا زايدين هنايا وعاطينو محطة في الساكنين وصافي، ما باعو لا ارض القبيلة باعت الارض باش تستافد وما والو ساكن عندهم، هذا تاني كنت دايرة بوية تانية يعني. جمع فيه شي موعنات عرفت ليني جا قاول ليا شي ناس عصغي ورايا تاني بحال مخسر لها الباب، قلت لهم كيبانية فيها شوية تنبرد الطايلات لا كاين شي موي لا كاين شي هادو هادو حوايجكم، هادو الحوايج اللي تخرجو في الميكان ما عديش فيها ماري والو، عدي لا ماري ولا شي حاجة، ارو هانتي هذا فين الدري مسكين ولدي تاني كان تيقرا وكره راسو من المدرسة هرب ليا من المدرسة، حويجات ديالهم في الصاك مجموعين عنده حويجات ديالو حويجات البنات هاهم مطاطا هنا وصافي، هادشي اللي كاين بنيتي كبرت تقرا المهم بنيتي ولا محرومة، بنيتي الله تبارك محرومة بزاف بزاف، مكرهتش تكون عندي زعما شي حاجة، ما تخليش بلادي بلاش، ما نخليهم حتى شي حاجة، ما نخليهمش محرومة، هانتي شوفي هانتي هانتي العمود مهرس ليا من هانتي شتي، هانتي يا مهرس هذا راه مهرس، هانتي شوفي دابا ديجا الريح تجي يجي الريح وشتي يحيدو غادي تيرو بغي يطيرو الريح حلقة الزين مبرك عليها راملة ومخليها بحال هكا وكبر، فاش كتبقى تصب الشتا كبقى الما منها تيبقى يجري، بعد خاطر كنديرو على شي ميكا كنتغطاو بيها فالناس، شحال عندك ديال الولاد؟ حنا راه حنايا 8 نفوس، كاين عندي دري و دري و والبنات 5 وانا وبوهم، واخا لالا قلت اه بنتي حق الله العظيم بنيتي الله يرضي عليك بنيتي وزيزك بخير بنيتي، انا كنتي بنيتي ونزلك الله عليا ونزلك الله عليا يا بنيتي، الله يجعل ربي يسهل علينا بنيتي يسهل عليك حتى انت هي معاك بنيتي الله يرضي عليك. ايه واش عدي الحمد لله. اه بنيتي حق الله انت بنيتي محروم من بزاف من بزاف ديال الحوايج، ما عمري فرحت زعما بشي حاجه شريتها انا زوينه، عندك هاد الحصيره هي اللي عندي، هاد الحصيره هي اللي عندي صافي، هاديك كنت نخدم ظهري دارني قد لا نخدم لك شي حاجه،
بوها كان بوها ما كنت يعني دابا دابا الدري كينعس هنا؟ اه الدري كينعس هنا ولا كنعس لي هي تنعس حاجة راهين راهين كاين سبع الخضرات لداخل وقبل لي ما كاين لا فراش لا حتى شي حاجة ما عندناش ما عندناش ما بنيتي ما كاين الخير ايوا الحمد لله طلب من الله ومن المحسنين يعاونوك ان شاء الله يا ربي كنتمنهم الله الناس يشوفوا هذا الفيديو هذا وقلبهم يحن قولوا بالرحيمه ما يدير شي تاويل ديال الخير يا ربي امين بنيتي انا خاطري صغار عليك بنيتي والله بنيتي بنيتي سكتي ما تبكيش على لالا سكتي ما تبكيش على لالا سكتي ربي كبير الحمد لله ربي كبير ربي كبير ما عرفتي الخير فيما في الخير فيما اختاره الله ما عرفتي ربي شنو جايب لكم من الغدا ان شاء الله اش عاد ديري هاد البلاصه هنايا قليل ولاد برحمه دابا واخا كتسمى ولاد برحمه راه تيقولك لاباس عليها كل واحد راه عنده ديالو حنا عبرانيين من دولة ارض لا شي حاجه معاهم عمر صف ليا ارا ويا عمر صف ليا ولاد برحمه قليل قنيطره قليل قنيطره حنا الحكومه محسوبين على القنيطره قلنا هنايا داخل من خارج البلدية جماعة عمر السفلية جماعة عمر السفلية قريب من قنيطرة قريب من قنيطرة وهنايا من الدخلة ديال هاد الفيلا ديالنا حنا دابا حنايا هما يا زيادة وخلوق هنا وكلشي ولكن نافينهم تيقول لهم هما خير الله هنايا العائلة ديالهم هنايا شي دويوير تيقول لهم انتوما برانيين ما كديو لا أرض لا حتى شي حاجة ودابا كلشي في هاد القبيلة كاملة الناس كاملين بانيين وعندهم الديور إلا مكاينش اللي مبناش إلا الزوج ديالك وخوه كلشي بنا حقاش باعوا الأرض باعوا الأرض وبناو مشروع على حسابهم خرجت لهم فلوس حنا الدراري ديالنا ما خرجت لهم فلوس لا والو الدراري ديالنا حنا ماشي سلاليين أنا من أصلي من سيدي سليمان ما كانت ديال الأرض مع والدي باقي لي الوالد ديالي مسكين بحال توفى عندهم بلاد بلاد جموع ما عندهم لا ملك لا والو بلاد جموع باقا هكاك وراجل مسكين ما تيديش البلاد ما عندوش ما عنده لا ارض لا والو ايوا دا طلب من المحسنين ومن الله سبحانه وتعالى يدير لك شي تاوي ديال الخير يا ربي عاونونا بنيتي الله بنيتي تسمعنا الناس شفتوا عاد النهار وعاد الفيديو وعاد الدريه بنتي وعاد الناس بناو ليهم دار عطاهم السوالف مسكينه تتبكي ديك المراه وفرحت ليها مشت مسكينه بحال كوك ولا تفرحت ليها قلت لها شو مسكينه شو مسكينة هاد المحسنين الله يخليهم الله يجازيهم بخير بس كنت يتعاملوا مع الناس الله إلا بنيتي حق الله العظيم أنا بنيتي بدي يلا طيحت ليا الله أنا ما عارفة والو بنيتي الله ما عارفة جيت عندي بحد من الحلال الله بنيتي لما عرفت حبيبي والخطوات ديالك جابوك